سلام، وصفتنا تاع اليوم هي الكيكة السحابية. أني كنت شاركتها معكم من قبل في الريلز وبزاف لي عجبتهم، وقلت لما لا نعاودها لكم بالتفصيل. هذه الكيكة من أروع الكيكات، تجي خفيفة والمذاق تاعها رائع. نتمنى أنكم تجربوها وتعطيوا لي رأيكم في التعليقات. نروحوا للمقادير. هنا عنا 4 بيضات، عنا مغرف ممتلئة زبدة، عنا كأس فرينة، عنا نصف كأس شونتيي، عنا 2 لا ليفور، وعنا 6 ملاعق سكر كبار، وعنا كأس حليب. هذه الكيكة ما فيهاش الزيت، وعنا لهنا امباسادور نوار. انا نفضل هذه تالمون ما فيهاش سكر بزاف. انا الكيكة تاعي ما نحبش نكتر فيها من السكر، وكي تاكلها يكون المذاق تاعهم سكري بزاف. لا علينا، هنا رحنا فصلنا البياض على الصفار بهذا الشكل. ضفنا 4 ملاعق كبار سكر بهذا الشكل، ضربناهم مليح حتى تأكدنا باللي السكر راهو داب في الخليط ويصبح القوام تاعو كريمي بهذا الشكل كيما راكم تشوفوا. من جهة أخرى رُحنا جبنا الشوكولا تاعنا، اللي يحب يدير الكمية كامل يدير، اللي يحب يدير نُص تسما هذه جاني اختياري. هنا درت نصف الكمية وحطيت لهنا مغرف كبيرة زبدة وذوبتها في بان ماغي كيما راكم تشوفوا. لهنا بعد ما ذوبتها نضيفها للخليط اللي طلعناه، نضيفوا الكمية كامل بهذا الشكل ونخلطوا نخلطوها مليح بهذه الطريقة. شوفوا ديما الكيكات اللي تلقاو بياض البيض يطلع وحده وصفا البيض يطلع وحده، عرفوا باللي الكيكة هذه خفيفة. هنا رحنا جبنا بياض البيض طلعناه برشة ملح، توجور طلعوه برشة ملح باش يطلع ويولي خفيف، وضفنا له 2 ملاعق كبار سكر كيما راكم تشوفوا حتى يصبح القوام تاعو بهذاك الشكل. هنا الفرينة تاعي أنا طول طون نسيّرها، ضفنا كمية قليلة باش يحكم الخليط تاعنا القوام تاعو. ضفنا 2 لا ليفور كيما راكم تشوفوا خلطناهم جيدًا. ضفنا الكمية تاع البيض اللي طلعناها بياض البيض ونخلطوا مليح. هنا كي تكونوا تخلطوا راحين تلاحظوا باللي القوام تاع الكيك تاعكم راح يولي سوبل بهذا الشكل. تبقاو تخلطوا مليح ومن بعد نضيفوا الكمية تاع الفرينة اللي بقات لنا بهذا الشكل. تبقاو تخلطوا مليح. هنا على حسب نوع الفرينة، كاين الفرينة اللي تشرب كاين اللي ماهاس معين كم ميزان كم كيما راكم تشوفوا اني قاعدة ندير بالمغرف باسكو ما نخليش الكيكة تاعي تشيح بزاف. تكون اقل من كاس نحبس حسب نتوما ونوع الخميرة الفرينة اللي عندكم. هنايا رحنا جبنا مول بعد ما دهناه بالزبدة والفرينة وحطينا الخليط تاعنا عليه، نحاولوا نسويوه باش يولي سطح كامل سطح واحد. هنا طيبناه في الفرن لمدة ربع ساعة هكيك وتأكدنا بلي راهو طاب. نطيبوه تاني من الفوق ونروحو نفكوه ونخليوه يبرد. من جهة أخرى نروحو نحضروا الكريمة اللي نحطوها في المنتصف. هنا عندنا كأس حليب وعندنا 2 ملاعق كبار نشا نحطوهم بهذا الشكل ونخلطوهم بارد في بارد، ونضيفوا لهنا 2 ملاعق سكر. اللي يشوف باللي الكمية مش بزاف سكر ولا يزيد الحلاوة يزيد السكر، يزيد مغرف خلاف ولا 3 ولا 4 مغارف. هنايا نزيدو عليهم شوكولا. أنا نفضل هذه شوكولا تارتيني أو بتيلا. نضيفو حوالي 4 ولا 5 تيتوب تجي مليحة ونحطوها على نار. من جهة أخرى نروحو نطلعو لا شونتيي، نطلعوها ديما أنا لا باز تاعي ندير كأس حليب شونتيي مع نصف كأس بلوتو كأس حليب مع نصف كأس شونتيي ونطلعوها. دوك هذه تاني اختياري، اللي يحب يكتر كمية لا شونتيي اللي يحب معاها كيما يحب. هنا بعد ما تأكدنا باللي راه لا شونتيي مليح نحطوه في الفريجيدير ما بزمان. نروحو نصبو الكريمة تاعنا على الكيك نديرو طبقة تاع الشوكولا من الفوق، ومن بعد نحطو لا شونتيي تاعنا نحطوه بهذا الشكل. زينوه كيما حبيتو بهذا الشكل. نزينو بغات الفراغات نعمروهم باللا شونتيي ونقصوها. وهنا شوفوا كيفاه القوام تاعها يجي خفيف وبنة ما نحكيلكمش. ان شاء الله تجربوا الوصفة وتنال اعجابكم. ما تنساوش تدعموني بالجيم والبارتاج، ونلتقي في فيديوهات اخرى ان شاء الله. مع السلامة.